مرحبا بكم مشاهدينا في هذا اللقاء الجديد من حافظ على صحتي. موضوعنا اليوم عن مشكلة الشخير، مشكل صحي يعاني منه كثير من الأشخاص، وإن لم يكن كذلك فهم من المتضررين من سماع صوت الشخير، لأنه أكيد لا يخلو منزل من هذه الظاهرة التي تزعج الجميع وتقلق راحة الكثير من الناس خصوصا الأزواج. فهناك حل وهناك علاج للشخير؟ هذا ما سنتعرف عليه اليوم في هذا اللقاء رفقة ضيفنا الكريم الدكتور مصباح عبد الحميد، اختصاصي في أمراض الأنف الأذن والحنجرة. أهلا بك دكتور، عواش مبروك، كل عام وأنت بألف خير. شكرا الأخت سعيدة، وبدوري أتمنى رمضان كريم لجميع المغاربة ولقاطبة العالم الإسلامي إن شاء الله، وشكرا على الموضوع اللي هو مهم في الحقيقة. أهلا بك دكتور. مشاهدينا، قبل متابعة هذا الحوار نتابع أولا هذه المعلومات السريعة المخصصة اليوم عن العنب المجفف أو الزبيب. أهلا بكم. اليوم غادي نتكلموا على المعجزات الصحية ديال الزبيب. تعتبر الزبيب من الفواكه الجافة ذات القيمة الغذائية العالية اللي كتقدم مع الطعام أو كوجبة خفيفة مع المكسرات، والمحتوى الغذائي اللي كتزخر به حبات الزبيب الأسود لا يقدر بثمن. الزبيب كيحتوي على أكثر من 5 عناصر غذائية هامة، وكتشمل فيتامين سي، الكالسيوم، المغنيسيوم، الحديد، الفوسفور والألياف. الزبيب عنده فوائد صحية كثيرة، منها إمداد الجسم بالطاقة، علاج الإمساك والوقاية منه، الوقاية من فقر الدم الناتج عن نقص الحديد، الوقاية من هشاشة العظام، تعزيز الإحساس بالشبع، تخفيض مستويات الكوليسترول، تزويد الجسم بمضادات الأكسدة، بالإضافة إلى أنه كيساعد على الوقاية من الميكروبات. الزبيب ما عنده حتى شي أضرار على الجسم، ولكن خاصنا فقط نستهلكوه بكميات متوازنة. إذن دكتور، تابعنا جميعا هذه الفوائد السريعة عن الزبيب، فهل يمكن أن يكون للتغذية سواء الزبيب أو غير الزبيب الدور في هذا المشكل ديال الشخير؟ يعني التغذية إذا كانت ثقيلة ربما كتأدي للشخير أثناء الليل خصوصا. كنشكرك طرحتي هذا التساؤل. فعلا بالإضافة إلى الأدوية اللي غنتكلموا عليها والعلاجات الجراحية ديال الشخير، هناك أطعمة اللي هي كتعطي شوية ديال الاسترخاء بما فيها الزبيب والفواكه الجافة، ويرجى على أن تتخذ بقياس وفي المساء، وبعد الفواكه كالتفاح كذلك. إذا هذا والأكل يكون خفيف باش حتى العملية النوم والعملية ديال الاسترخاء تكون مسترسلة وطبيعية، وبها كان مثلا نعود ناخذ الدواء، ناخذ هذه المكونات الغذائيه اللي هي طبيعيه واللي كتساعد على ان الانسان ينعس في راحته ويصبح ما يكونش متشنج ويؤدي للشخير المشكل. اذا رجعوا مع المشكل ديال الشخير، لان ربما دكتور هذا الشخير ماشي هي فقط عمليه مزعجه سواء للشخص او للاخرين، فهي ربما اكبر من ذلك. فلذلك اذا كان ممكن تعطينا ولو تعريف دقيق لهذا المشكل ديال الشخير، انتم كاختصاصيين كيفاش كتعرفوه؟ احنا كنعرفوه اولا هو مشكل مجتمعي قبل ما يكون صحي، لان علاقه بالشخير كيعيش مع المريض بذاته والمصاحبين ديالو، سواء الزوجه ولا الزوج ولا الاطفال ولا حتى الشركاء في البيت. اذا هذه المساله الشخير كيفاش كنعرفوها احنا وغادي كنشخصوها؟ هو اولا اضطراب ديال مرور الهواء عند التنفس في النوم، مع استرخاء العضلات ما وراء الحلق وما وراء الهواء اللي كنسميوه احنا الفوال، وهذاك الاسترخاء يؤدي الى صعوبه مرور الهواء ويؤدي صعوبه التنفس، وبعض الاحيان يؤدي الى اضطراب حتى في النوم واضطراب في التنفس اللي كنسميوه احنا لي سندروم دابني سوماي، يعني كيوقع انقطاع متردد للتنفس، والمريض كينعس مضطرب وكيقدر يفيق مرات بعض الاحيان كيحس بلي انه كيفيق، وبعض الاحيان الشريك ولا الشركه ديالو كتقول له راك النعاس ديالك كان خايب وفقتي ورجعتي. اذا التعريف ديالو هو هذه الصعوبه مرور الهواء اثناء التنفس في وراء والاسباب كثيره نطرقوا عليها. طيب، اذا اكدتم بانه مشكل مزعج واجتماعي، لانه ربما كيؤدي لحاله طلاق، فهي كتحدث كثيرا بهذا المشكل هذا. فهنا كيطرح سؤال، ما هو السبب؟ لان ربما الانسان خارج على الاراده ديالو كيكون هذا الشخير. كم هي الاسباب او العوامل دكتور اللي كتساعد في هذا المشكل ديال الشخير؟ العوامل هي كثيره، ولكن غادي نحددها نلخصوها في هذا. اولا مشكل
مشكل السمنه، مشكل الدرجه الاولى. كاين اخذ الكحول بكثره، السجائر، الدخان بكثره. كاين اولا عوامل نسميها انا فيزيولوجيه، يعني اختناق في الجيوب الانفيه، اعوجاج في الغضروف الانفي، انتفاخ اللحميات، اللوزتين، رجوع ما يعرف بالدقن. هذه عوامل اللي هي فيزيولوجيه تؤدي لهذا السبب ديال الشخير، واللي كتعطي هذه الاعراض هذه. اذا اسباب مختلفه متنوعه، منها اسباب صحيه. فكيفاش كيتم العلاج دكتور؟ لان هنا هو هذا هو مربط الفرس، لان خصنا الحل، خصنا علاج. واش كاين علاج؟ طبعا كاين علاج طبي، كاين علاج جراحي، كاين كنديروا لي زاباغاي داك لي بي بي سي. ولكن قبل ما نديروا العلاج خصنا نعرفوا اولا السبب. يعني هنا ملي كنعملوا اولا التساؤل مع المريض، ونعملوا الفحص الطبي، ونعملوا فحوصات مكمله، هنا كنخرجوا بواحد الكونستا. وخصوصا ملي كنعملوا له تخطيط النوم، يسمى لونجسترومون دو سوماي، كنعطيو واحد الماكينه سواء كيديها للدار سواء في لا كلينيك، ومن بعد كيجينا هذاك الجواب ديال ديك الماكينه، عدد ديال احتباس التنفس، حركه الرجلين، حركه العضلات الدق، انقطاع التنفس، العدد ديالو والحده ديالو، لا فريكونس ديالو، كتعطينا حتى دقه القلب، كيعطينا الضغط، كيعطينا نسبه الاكسجين في الدم. هذه المعلومات هذه ملي كنخرجوا على ان كنقولوا واش الشخير خطير، يمكن احتماله ولا يجب المرور الى العلاج والجراحه في بعض الاحيان. اذا كاين العلاج بالجراحه طبعا، وكاين العلاج ببعض الوسائل. شنو هي الوسائل الاخرى؟ الوسائل الاخرى كنديروا لا راديو فريكونس، كنديروا بحال دي فيل دو راديو فريكونس، اما في اللحميات واما في اللها، باش داك الحجم داك اللها ينقص. فهمتي؟ وكان اول حاجه قبل ما كان هذا كندخلوا في واحد ديفي مع المريض، كنقولوا له شوف حنا غنديروا واحد تشالنج مع الوزن بعدا، حيت واخا نديروا الجراحه هذا في حاله ما اذا كان هناك وزن زائد. طبعا اذا كان غضروف عوج يجب جراحته، اذا كانوا لحميات اكبر يجب ازالتهم بالجراحه المجهريه، اذا كان تماما حيدوا السبب. اذا كانت حساسيه مفرطه يجب علاج الحساسيه. عند الاطفال حاله خاصه، كيكونوا اللوزتين كبار، كيكونوا اللحميات كبار، وفي هذه الحاله هذه كنعملوا الجراحه وكيكون النتيجه. وكاين اقتراح اخر هو ان كنعطيو المساعدين ديال التنفس، لي زاباغاي ريسبيراتوار، المساعده على التنفس، حتى هما كيدخلوا في اطار العلاجات الطبيه، ولكن مع اخذ الحيطه والحذر من الكحول، من السجائر، التمارين الرياضيه، واحد المجموعه ديال النصائح تمام. دكتور، ما رايكم في ديك الوسائل، الالات لمنع الشخير اللي كنوجدوها الان كتباع وربما كيقتنيوها الناس عبر الانترنت؟ واش تقدر تكون مساعده، ولا خصنا ضروري ان يكون تشخيص؟ انا تنظن ان كل بحال السماعات ديال الاذن، اذا ما عندكش التشخيص وما عندكش العدد، بحال اش قلت لك قبيله لونجسترومون سومي كيعطينا شنو خصنا بالضبط. يعني عدد احتباس التنفس، كيف هو الشخير، ما هو مثلا الاكسجين في الدم. ما يمكنش ناخذوا الاله هكاك عن طريق الانترنت ونركبوها لواحد المريض مثلا عنده ديزابني سومي 10 مثلا 10 كيدير 10 لي زاغي، ومن بعد نقولوا له هكذا. يجب التشخيص وتحديد اله لكل مريض حسب حجم الفم وحجم الغوفارانكس، داك لي زندوغوزي اللي داخل ما وراء اللسان، ولا كيفاش شنو لو بورسونتاج ديال هاد قبول هذه الاله، واش غتكون نافعه وغير نافعه. اذا انا كنصح اولا زياره الطبيب، فحص دقيق، تشخيص دقيق، ومن بعد طرح العلاج كتبداو العلاج على حسب كل حاله، كل حاله تماما، كل شخص كل عنده حاله. طيب، اذا كنوجدوا بعض الاشخاص دكتور اللي تيقول انا ما بيديش هذيك النوم ديالي هو هكاك، اللي قبلني مرحبا، اللي ما قبلنيش. يعني ما هي المضاعفات اللي تقدر تحدث لنا هذا الشخص الا ما كانش هناك ربما علاج ومتابعه طبيه؟ المضاعفات هي صعبه جدا جدا. اذا وصلنا لدرجه اللي زابني السمعي، احتباس مفاجئ لا قدر الله، كيكون بعده الموت المفاجئ، وكيكون اسباب اخرى اللي كتجي من هذا الارق ومن هذا الشخير، ان كيوقع ضغط الدم كيرتفع، امراض الشرايين كيتزاد،
يعني اضطراب التوازن ديال السكري. هاد اولا حتى من الناحيه العمليه في النهار اللي غدا ما كيصبحش كيخدم مزيان، ما كيكونش عنده تركيز، ما كيكونش عنده مردوديه، يكون هناك توتر قلق تماما اكتئاب. كندخلوا في هذا الاكتئاب اللي هو حاد ومزمن، واللي نقدروا نمشيو حتى للعلاجات النفسيه. اذا التشخيص العلاج كاين. الانسان ما يقولش لا هذا الشيء اللي كاين، هذا الشيء اللي عطى الله، ولكن يجب زياره الطبيب، طبيب الانف والحنجره، طبيب القلب، ولا طبيب الصدر الرئتين. هادو اطباء اللي عندهم اختصاص هذا الشخير، يجب زيارتهم وتحديد العلاج والسبب والخروج بنتيجه. ربما هناك مواقف او ربما اوقات كيكون فيها الشخص ربما خدا الوجبه ديال الاكل متاخره، او كان ربما عنده توتر، تقدر يحدث شخير، ولكن هذا مستمر يعني لفترات هذا محدود. يعني اما كنسميو مثلا كياخذ دي سومنيفير ولا كياخذ مضادات ديال الحساسيه، كيجيه ارتخاء، كيجيه عياء، يقدر يدخل في هذه الحاله ديال الشخير، ولكن ليس شخير مزمن، ليس شخير يؤدي الى احتباس لزابني السومي ولا احتباس التنفس. حنا تنتحدثوا الان على الشخير اللي كيكون دائما ومستمر. تماما مستمر ومحدد بالفحوصات، محدد بالحده ديالو، محدد بالفحص الطبي. دائما ملي تنقولوا الشخير دكتور دائما نحسبوا بان الشخير مرتبط بالرجال، فربما حتى النساء كيكون عندهم مشكل ديال الشخير، فدائما الزوجات هي اللي تشتكي من الشخير، فربما كذلك النساء. فواش نفس الاسباب، نفس العوامل؟ تقريبا نفس العوامل، غير نسبه الاصابه بالشخير عند الرجال اكثر، ونسبة العوامل المؤدية إلى الشخير عند الرجال أكثر. دائما كتلقى النساء أكثر رشاقة، أكثر من ناحية الأكل، أكثر احتياطا. الرجال كتلقى السمنة، التدخين، الكحول، يعني لا سيدونتاريتي، كتلقى غير جالس مثلا، فهمتي. وهادو هاد المسببات كيدفعوا على أن يولي عنده هاد أزمة الشخير وهذا المشكل ديال الشخير. وبالنسبة للنساء العكس، يعني كيكون هاد الحركيه، هاد الحيويه، هاد الاحتياطات من ناحيه الاكل والاطعمه. ما كياخذوش في الليل مثلا الوجبه العشاء، الراجل كيجي كيدخل كيتعشى خصو يتعشى تماما. والتاريخ العائلي واش عنده واحد الدور دكتور؟ يقدر يكون ولكن بحده اقل، ليس ماشي بداك التسلسل المباشر، ماشي ضروري. لا ماشي ضروري، اذا خدا احتياطات لازمه تماما. اذا كانت اسلوب ديال الحياه ديال الطبيعيه، فيه رياضه، فيه تحرك، فيه عدم اخذ كما قلت لك داك لي سومنيفير، اخذ الكحول، واخذ لو تابا بحال السجائر، يتم اجتفاف الانف والحنجره وصعوبه في التنفس. غير بسرعه دكتور في الاخير الله يخليك، اذا كان ممكن الاعراض اللي ربما تدل ان الشخص كيعاني من الشخير، ربما هو ما كيردلاش البال، باش يقدر يكون مثلا اذا كان كيعاني من شي صداع او كيكون عنده التنفس ماشي واضح، يقدر يكون عنده تنفس غير طبيعي، يقدر يكون عنده اجتفاف في انسداد في الانف، انسداد في الجيوب الانفيه، انسداد ما وراء الحلق، يقدر يكون عنده لسان الحجم غير طبيعي. اذا كانوا هذه الاعراض خصو يمشي عند الطبيب، يستشير باش يقلب على السبب. هو مجرد ما كيكون شوف التنفس الطبيعي عند اي شخص هو عن طريق الانف. مجرد كنتقلبوا نوليو نتنفسوا من الفم ديالنا، هذا راه كاين اشكال. وملي تنصبحوا نعسنا وما نعسناش مزيان ونوضنا تعبانين، كاين مشكل. اذا المعلومات كنتمنى توصل لجميع مشاهدينا. شكرا جزيلا دكتور، مره اخرى بشر مبروكه. مشاهدينا بهذا ينتهي هذا اللقاء من حافظ على صحتي. لقاءنا غدا باذن الله في نفس الموعد، دائما على قناتكم ميديا ان تي في. دمتم سالمين، الى اللقاء.